on va étudier les nombres en écriture fractionnaire. Première leçon de deuxième année, Inch'Allah. Et donc, premièrement, l'écriture fractionnaire d'un nombre. Définition. Le quotient d'un nombre A par un nombre B peut se noter A sur B, tel que B différent à 0. Alors, A est le numérateur, B est le dénominateur de la fraction A sur B. باش نتفاهموا وليدات مزيان. Qu'est-ce que ça veut dire un quotient؟ بالعربية الكوسيون هو الخارج ديال القسمة. فاهمين؟ إذا الكوسيون هو الخارج ديال القسمة. اش من قسمة؟ ديال A مقسوم على B. إذا le résultat ديال A divisé par B c'est le quotient. تفاهمين؟ A est le numérateur. Qu'est-ce que ça veut dire le numérateur؟ هو البسط. يعني كنقولوا A هو البسط ديال الكسر A على B. و B هو الكسر هو المقام ديال الكسر A على B. إذا كنتمنى تكون هذه لا ديفينيسيون مفهومة، هذا التعريف هذا يكون مفهوم، وإن شاء الله ندوزو للفقرة الثانية. Alors, on va prendre un exemple pour cette définition. Le quotient de 9 sur 3, c'est 3. Le quotient de 5 sur 20 est 0,25. Le quotient de 4 sur 4 égale à 1. Et le quotient de 0 sur 12 égale à 0. Le quotient de 7 sur 1 égale à 1. Qu'est-ce que ça veut dire le quotient? نعاودوها ثاني نكرروها باش نفهموها مزيان. Parce كنسمع le quotient, c'est le résultat d'une division. Le quotient, c'est le résultat d'une division. Alors, 9 divisé par 3 égale à 3. 5 مقسوم على 20 égale à 0,25. 4 divisé par 4 est égal à 1. 0 divisé par 12 égale à 0. Et 7 divisé par 1 égale à 1. On a une petite note. علاش كنقولوا B يوخى لك صفر؟ فاش قلنا A sur B هنا قلنا واحد الكسر عندنا وديال A sur B tel que B différente à 0. علاش B différente à 0؟ Parce que un nombre مثلا نقولوا 3 divisé par 0 non défini، يعني غير معرف، لا يوجد، ما كاينش، يعني اي عدد نقسموه على الصفر لا يوجد، يعني هذه ديما اي عدد لا شفت شي عدد مقسوم على الصفر لا يمكن. متفقين؟ يلا ننطلقوا للفقره الثانيه. الوغ دابا غننتقلوا لواحد المرحله كتسمى المرحله الثانيه لي فراكسيون ايغال. كيسكو سا فو دير لي فراكسيون ايغال؟ لي فراكسيون ايغال بالعربيه هما الكسور المتساويه، بمعنى الكسر يساوي كسر. اذا تعرفوا على خاصيه بروبريتي. شنو كتقول لنا لا بروبريتي؟ On ne change pas la valeur d'une fraction A sur B si on multiplie le numérateur et le dénominateur par un même nombre non nul K. ما معنى الخاصية؟ اش كتقول لنا بالعربية؟ لا فالور القيمة، لا فالور ديال الكسر ديال A على B، يعني القيمة ديال الكسر A على B لا تتغير، يعني ما كتغيرش القيمة ديالها فاش كنضربوا البسط والمقام في نفس العدد. يعني فاش كنضربوا البسط والمقام في نفس العدد القيمة لا تتغير. الوغ شنو كنلاحظوا؟ بأن A sur B est égal A fois K sur B fois K. مفهوم؟ إذا كنتمنى تكونوا فهمتوا هذه الخاصية. إذا هذه الخاصية نديروا عليها مثال حالا إن شاء الله. Alors, on va étudier l'exemple de cette propriété. On a 2 divisé par 5 ولا نقولوا 2 sur 5. غادي نقلبوا على داك العامل K، حنا بغينا نضربوه في واحد العدد. Alors, on va multiplier par 2. Alors, K est égal à 2. Alors, 2 fois 2 est égal à 4. 2 fois 5 est égal à 10. Alors, 4 sur 10 est égal à 2 sur 5. La même chose ici. On va multiplier par 10. 3,4 multiplié par 10. Alors, on va multiplier le dénominateur par 10. Alors, qu'est-ce qu'elle égale? Elle est égale à 34 sur 51. Alors, 3,4 sur 5,1. 3,4 sur 5,4 est égal à 34 sur 51. Alors, اشنو قلنا؟ اللي كنضربوه في البسط
كنضربوه في المقام باش كنحصلوا على نفس النتيجه. هذا هو الفراكسيون ايغاليتي، هذه هي الكسور المتساويه. الوغ هذا الكسر 2 على 5 كيساوي لي 4 على 10. علاش؟ حيت لحقاش ضربت البسط والمقام في 2 يعني في نفس العدد. ونفس الشيء بالنسبه للكسر الاخر 3.4 مقسوم على 5.1 ضربنا البسط والمقام في 10 حصلنا النتيجه 34 مقسوم على 51 وراها كتساوي لي 3 على 4 مقسوم على 5 على 1. هذه هي المعنى ديال الكسور المتساويه. مفهوم؟ الوغ توجور غادي نبقاو في فراكسيون ايغاليتي. خدمنا في الاول في الملتيبليكاسيون، دابا غادي نخدمو مع لا ديفيزيون. شنو كنتفهموا؟ هذه كتسمى لنا واحد لا ريغل، يعني قاعده ديال السامبليفيكاسيون. هذه ريغل دو سامبليفيكاسيون ستادير قاعده الاختزال. يعني فاش كنبغيو نختزلوا واحد الكسر يعني هذه هي لا ريغل دو سامبليفيكاسيون. الوغ اون شونج با لا فالور دون فراكسيون، يعني القيمه ديال الفراكسيون لا تتغير فاش كنقسموها على نفس العدد. اذا on ne change pas la valeur de la fraction a sur b si on divise le numérateur et le dénominateur par un même nombre non nul, شرط non nul k. اذا a sur b شنو كتساوي لي a divisé par k sur b divisé par k si هذا شرط si k différente à 0 et b différente à 0. علاش différente à 0؟ حيت ما يمكنش ليا نقسم على 0، يعني كيف قلنا قبيله القسمه على 0 لا يمكن. اذا شنو كنقولوا في الاخر؟ on dit que l'on simplifie la fraction a sur b، يعني حنا كنديروا لا سامبليفيكاسيون يعني الاختزال ديال القيمه ديال الكسر a على b. وهذه هي البروبريتي دو اللي خاصه بلا ريغل دو لا فراكسيون. alors d'abord on va passer à une définition. alors toujours fraction égalité. Définition. Une fraction ne peut pas être simplifiée. شنو هي هاد لا فراكسيون اللي ما كيمكنش ليها تسامبليفيا؟ يعني شنو كنقولوا ليها؟ شنو هو الاسم ديالها؟ كنقولوا ليها كنسميوها on dit que c'est une fraction irréductible. ما معنى irréductible؟ كنقولوا هي غير قابله للاختزال. اذا لاحظوا معايا هذا المثال 34 divisé par 51 égale 34 divisé par 17, 51 divisé par 17. Quotient ديالها c'est 2 sur 3. 2 sur 3 est irréductible. On dit 2 sur 3 est irréductible. بمعنى 2 على 3 صافي راه مابقاش قابله للاختزال، صافي راه وصلت لا فان ديالها. اذا في الاختزال صافي وقفات دابا هنا هي 2 على 3. Alors troisièmement on a fraction et proportion. Qu'est-ce que ça veut dire fraction et proportion? fraction كنقولوا هو الكسر، حيت دابا حنا دابا هذه هي الفقره الثالثه كسر ما قبل الأخيرة. إذا الكسر والتناسب، يعني شنو العلاقة ديال الكسر مع التناسبية؟ غادي نشوفوا التعريف ديالو. définition. Une proportion est représentée par une égalité de deux fractions. شنو المعنى ديالها؟ راه هاد البروبورسيون هي التناسب هذا راه هو واحد التساوي ديال كسرين، يعني كيكون الكسر الأول يساوي الكسر الثاني. يعني فاش كيكون عندي الكسر A يساوي الكسر الثاني يعني كتسمى تناسبية ما بين الطرفين. كنا كنقولوا لها سميتو جداء الطرفين يساوي جداء الوسطين. وقريتوها في الابتدائي، وقريتوها في البروميير اني اعدادي، وقريتوها دابا في دوزيام اني غتقراوها ان شاء الله دوزيام اني اعدادي. اذا الله يرضي عليكم انتبهوا ليها مزيان وراه غتحتاجوها في المسيره الدراسيه ديالكم. اذا هذه العلاقه ركزوا معاها مزيان. اذا بروبريتي اش كتقول لنا هاد لا بروبريتي؟ ريغل دي برودوي اون كروا، يعني كنسميوها لا ريغل دي برودوي اون كروا. انا نقول لكم علاش كنقولوا لها اون كروا، او ريغل دو تروا، ولا كنسميوها لا ريغل دو تروا. alors si A sur B est égal à C sur D, alors A fois D est égal à B fois C. ملي جاتنا لا ريغل دو تروا alors كنلاحظوا A fois D فاش كتكون عندي A sur B est égal à C sur D. alors شنو كنلاحظوا؟ ان A fois D égale à B fois C. اذا هذه هي اللي جات ليا كروا. هذاك الشيء علاش كنقولوا ريغل دو كروا. alors le croix c'est comme ça, la règle de croix. alors la règle de croix هي ملي جات si A fois B، يعني دابا الخاصيه العكسيه l'inverse ديال هذه الخاصيه. si A fois B est égal à B fois C، alors شنو كتعطينا؟ هي A fois sur B est égal à C sur D est égal en même temps A fois A sur B، هي A sur B est égal à
دي سور سي، يعني إلا خدينا أ غنقولو أ سور بي إيت إيكال دي سور سي. إذا إلا خدينا هذا أو نقدرو ناخدو أ مثلا أ واحد واحد أ سور سي إيت إيكال دي سور بي. مفهوم؟ إذا كتساوي لينا هاد النتيجة هادي كتعطينا جوج ديال النتائج. هي النتيجة الأولى هي أ على بي تساوي سي على دي، و أ على سي تساوي بي على دي. إذا هذه هي لا ريغل دو كخوا اللي كتكون مرتبطة، العلاقة ديالها كتكون العلاقة ديال الكسر مرتبطة بالتناسب. إذا كنقولوا ليها fraction et proportion. La dernière partie, c'est la comparaison des nombres en écriture fractionnelle. المقارنة بين الأعداد التي تكتب على شكل كسر، يعني تكتب على شكل كسور. إذا كيفاش كيمكن لنا نقارنوا ما بين الأعداد التي هي مكتوبة على شكل كسور؟ إذا غادي نتعرفوا على المرحلة الأولى، يعني عندنا فيها ثلاثة مراحل. المرحلة الأولى فاش كيكون عندي المقام يكتب بنفس الطريقة، يعني كيكون المقام موحد، فاش كيكون عندهم نفس المقام. إذا نقراو البروبريتي ونحاول نتعرفوا عليها. إذا si deux nombres en écriture fractionnaire ont le même dénominateur, le plus petit est celui qui a le plus petit numérateur. شنو كتقول لنا الخاصية؟ كتقول لنا المقارنة مثلا بين عددين يكتبان على شكل كسرين اللي عنده ولكن عندهم نفس المقام، الأصغر فيهم هو اللي عنده أصغر بسط. القاعدة كتقول لنا الأصغر فيهم هو اللي عنده أصغر بسط. إذا ليكزومبل عندنا 3 sur 7 est inférieur ou égal à 5 sur 7 car les fractions on a le même dénominateur et 3 est inférieur à 5. نفهموها مزيان. كتقول لنا هذا المثال اش كيقول لنا 3 على 7 أصغر من أو يساوي 5 على 7. علاش؟ لحقاش هاد لي فراكسيون عندهم نفس المقام هو 7 ولكن عندهم بسطين مختلفين، وكنلاحظوا بان البسط 3 اصغر من البسط 5. هذاك الشيء علاش 3 على 7 اصغر من 5 على 7. اذا نتعرفوا على المرحله الثانيه. Alors les fractions de dénominateurs différents. دابا غادي نتعرفوا فاش كيكونوا عندنا لي فراكسيون ما عندهمش نفس المقام. إذا شنو كتقول لنا؟ pour comparer deux nombres en écriture fractionnaire de dénominateurs différents, on commence par mettre au même dénominateur. Puis, on appliquait la propriété précédente. Alors, شنو فهمنا من هنا؟ فاش كيكون عندنا واحد العددين ما عندهمش نفس المقام، أول حاجة كنوحدوا بين المقامين ديالهم، كنديروهم في مقام واحد. توحيد المقام كنختاروا المضاعف المشترك الأكبر بين المقامين هو اللي كنوضعوه. إذا شنو كنديروا؟ كنوحدوا بين المقامين. خلاص راكم كنتو في الابتدائي من 5 ابتدائي راه كنتو كتعلموا توحيد المقامات. إذا فاش كنوحدوا المقامات ديك الساعة كنكومباريو بالقاعدة اللي قبل، القاعدة اللي سبقاتنا اللي درناها دابا في مقبل. إذا ليكزومبل عندنا A est égal à 2 sur 3 et B est égal à 7 sur 9. Alors غادي نوحدوا المقامات. إذا إلا بغينا نوحدوا المقام كنشوفوا بأن 3 من مضاعفات 9 من مضاعفات 3. إذا شنو المضاعف المشترك بينهما؟ هو 9. إذا 9 من المضاعفات ديال سميتو. إذا غادي نشوفوا غادي نضربوا البسط والمقام في نفس العدد. Alors 2 fois 3 est égal à 6, 3 fois 3 est égal à 9. Alors A est inférieur à B. علاش؟ car 6 est inférieur à 7. مفهوم؟ إذا كنتمنى إن شاء الله نتوفق بأنني نكون قد وصلت لكم واحد هذا الدرس هذا، تكونوا استفدتوا منه مزيان، وكنتمنىكم أنكم ديروا أبوني في هذا لاشين، وما تنساوش لايك إلا عجبكم هذا سميتو باش يوصلكم كاع الفيديوهات اللي غنحط لكم في القناة ديالكم ديال الثانوية الإعدادية ولد المخازن. كنتمنى إن شاء الله تستافدوا منها، وكنتمنى أن الرسالة توصل ويبلغ لنا الله الموفق.